الحمد لله، نشكر السيد الرئيس على المبادرة هذه الطيبه. الحمد لله يا ربي، واستفدنا، وان شاء الله العقوبة اللي مازالوا. مازال ما خلصتش. ذاك نخلص بربي ان شاء الله. العملية تسير ما شاء الله، الحمد لله، والله الحمد لله، كل شيء فات بخير الحمد لله، ورانا نستنوا في الدور تاعنا ان شاء الله. هو العملية راهم قايمين عليها الدرك والهلال الاحمر والبلديه كاع، ما شاء الله. ما شاء الله، كاع هكا كاع يعيدوا باذن الله، كاع يعيدوا، اللي عنده واللي ما عندوش. كما ترون عندنا هنا بدينا في عملية البيع، انطلاق عملية البيع تجري في النقطة المخصصة. اللي عنده ال TPE الذهبية راه بال TPE، واللي ما عندوش TPE عنده الكاش ثاني، راه يخلص كاش. كما راكم تشوفوا كاين اقبال على العملية من طرف المواطنين. نتمنى الناس كامل يعيدوا في ظروف مليحة ان شاء الله، وبالبركه عليهم ان شاء الله. donc هذه دفعه اولى اللي استلمناها على مستوى مزرعة بارودي. كاين دفعات قادمة ان شاء الله، ونطمنوا المواطنين بلي كاين دفعات قادمة ان شاء الله، وغادي كامل الناس ان شاء الله باذن الله المحتاجين اللي ان شاء الله توجه هذه الاضاحي لفائدة المحتاجين. اللي اليوم بدينا في نقطة البيع هنا في بلديه بوقادير في مزرعة السي بارودي. المهم الامور راهي ماشيه، راكم تشوفوا بعينيكم، المواطنين راهم حاضرين وراهم يدوا، كل واحد اللي يطير له حقه راه يديه وكاع يستفادوا. ونشكروا السيد رئيس الجمهورية كثر خيره واللي المبادرة هذه اللي دارها لهم كاع، والناس كاع ان شاء الله السنة كاع يعيدوا بالحالة. نقولوا للمواطنين ما تقلقوش، راه كاين بابور داخل وكاين سلعه كاينه ان شاء الله، ما تقلقوش. هذه اللي.